قدام أقول قصيدة أحب أعلق تعليق بسيط. كثير من الناس أو كثير من الأصوات الشاذة واللي تدعي أنها عقلانية تعتقد أن ابن الذيب الفقير لله محدثكم يكتب قصيدة حتى في الأزمة الإسلامية هذه لها مآرب أخرى. أنا مالي مآرب من فضل الله وكرمه وراء أحد من عباد الله، ولا أي دولة أمدحها لي مآرب عندها، إما دولة متجملة علي مثل الإمارات وخيرها مغرقني واذكره، ولا دولتنا وقفة في حق واذكر وقفتها اللي في الحق، ولا دولة الخليجية تم مهاجمتها ظلما. حاولت أن يكون جزء من هذا المجتمع لا أكثر ولا أقل. لكن الإمارات بشكل خاص بعد أزمة دولة قطر مع دول الخليج، نزلت الإمارات بعد توقيع اتفاق العلا وحصت التقدير والاحترام. خل عني الطحالب 6 و7، كل دولة فيها 5 طحالب 6 يعتقد أنه يرضي ولاة الأمر. احنا نتكلم عن الحكومة والرؤوس الكبار. وجدت التقدير والمحبة حتى سكني كاني طالع منها أمس يوم جيت، ولم ينزل مقامي في عينهم وجلوسي مع بلدي 4 سنوات. يعرفون الرجال اللي يخون بلاده يخونهم عند الصبح، اللي رفع مقامي في عيونهم. لكن يوم طلعت من بلادي قبل أزمة القانون وغيرها وجيت الإمارات واتهمت بالخيانة من مجموعة من الطحالب إلى حد الآن يدعون الشرف والمروءة وأنهم يدعمون المقاومة والمظلومين. اتهموني بالخيانة واتهموني بأمور كثيرة، بينما دولة جميلها مغرقني من راسي إلى أقدامي. الله يعزكم ما جاني من واحد من قادتهم ولا رموزهم كلمة. يقول الشاعر الملهم قصيدة إلى غاب الشعر ربي يعيده، فلا جرحي من القيفان يبرى ولا نفسي بما تملك زهيده. توجد كل فكرة في خيالي عليه وكل نبضنا يستزيده. لو اني لا بغيت الشعر عادي صفقت وجاء من اقصاها بجديده، وذي وهبه من اللي لا وهبنا على السن شاكرات لها حميده. وخذ شاعر وشهرته تجاوز مساحات البلدينا العتيده، يكفيني من الجمهور كله ربع جمهوري اللي في بريده، فما بالك وهو من حد مسقط الى حايل ومنها للحديده بلاد العرب. لو تنأى بلادي لو الروحي في غربتها طريده، لو الروحي في غربتها طريده. علي من وقفتي بين يديكم لو انخشب الفتيله في الوقيده، او انه يجمع الشعار واحد ورا واحد في تلفازه او جريده. لتعبهم بيت من بيوتي يغنيها الفقيده للفقيده. فهارون وهبه الله ملكا ما يقطع في سنه ساعيه بريده. صباحها مثل وجه الخيزرانه وليله مثل تغنيجه زبيده. وانا ربي وهبني حبك قاف احرك بالاحاسيس البليده. الى عرض على السمع يتبختر بسبكنا خاطر الناقد يصيده. تقول انطرفة الشعر المخلد مع زهيره وقيسه ولبيده، تلاقوا حين غره في شعيبنا سكارى شعر والفكرها فريدها. صارت في مدح من جوده وفضله طلع بها للسماء من الارض سيده. واخذ بين الكواكب لها مكانه، واخذ بين الكواكب لها مكانه احيده. والعرب مثلي تحيده يا ابن مكتوم والسبعة النعايم. يعني كان عندنا جملها مفيدة يعلمك التسامح والتواضع، وهو شيخ المقام سيده. فلذكر يوم قد حبيته كتفه على رغم من علاقتنا وطيدها. هذه واشكالها تجرح شعوره وانا ماني بشماعة نقيده. ثقتها في نفسه اكبر من تواضع، ثقتها في نفسه اكبر من تواضع مواطن لا نقصها ولا يزيده. يا ابو راشد على ضلع المكارم نحت اسمك بهيبتك الصليده. كعنك النور يوم يثور فجأة على ليل انت راقص فيه غيده. هذا طيبك وثر جودك ومدك على قحط السنيات الشديده. سلام الله عليك الين اشوفك واذكرك بشعوري واستعيده. ولا شفتك فلا الحظ طيحة سموك من يشوفه عاد عيدها. على شرواك يا شيخ أتشفق على بيت القصيدة والقصيدة فعولك تطلق لسانه المسولف وراعي القافلة غنى يجيده. أجل وشلون ما جيده الفخر بك، أجل وشلون ما جيده الفخر بك. وأنا خابر مساعيك الحميدة لكسر المرجلة والفرع منها وجدع الفخر لبها لا جريدها. بلغت من الشموخ على المراتب واخذت من الحياة اللي تريدك. كسبت المجد يا الحرة النداوية
وطير العزة راس المجد صيده، وأنا حر تملكتها بفضلك بوقفتك القديمة والجديدة، ولا عرضتها بطرحها وفكرة ولا صدقت فيها أهل المكيدة. وأنا وأعوذ بالله لكن أنا سونامي حس وأفكاري مريدة، ولا نقص مكانتكم في قلبي دفاعي عن مقام أبو عبيدة، ولا نقص مهابتكم في قلبي دفاعي عن مقام أبو عبيدة. أنا أحب الصميدع واحتميله لو أنه ملحد بلي عقيدة، فما بالك وهو مسلم ودمه عروبي والطناخة في وريده. وأنا خبرك تشوش الكل صامل سديد، ونظرتك دايمة سديدة. تحياتي وشكري وامتناني لابو راشد وابو خالد عضيده وابو خالد. ومن حقك يا خالد تقول ابوي معدوم ضديده وابو خالد، ومن حقك يا خالد تقول ابوي معدوم ضديده، واقول ابوك من فوق الاراضي من اول مولدها حتى لحيدها، واقول ابوك من فوق الاراضي من اول مولدها حتى لحيدها، من اول مولدها حتى لحيدها. شبيه ابوه ولا له مشابه يا ابو خالد، عسى ايامك مديده. ترى زايد عطاك وخذت منه ما خذه العود من عود حفيده، الى منه طلع لابد يفلح وهو جده ووقفاتها مجيده. سلام الله على الراحل ونسله، بذركم مجد والعزه حصيده، فلا مات الكريم اللي بذركم ولا ماتت مكارمها الحميده. مجرد مذكر اسمك يعتريني عبق تاريخ الامجاده التليده، اقوله والجماجم عند راسك مجرد حيده وحيده وحيده، اقوله والجماجم عند راسك مجرد حيده وحيده وحيده. يا من كفينك اكرم من سحاب سقى الوادي الين اخضر بيده. لو الاشياء مسموحه تكلم تكلم كل شيء في رصيده، عدا فله على شارع تجاري مجالسها من المدخله بعيده. ولو انف الناس من يعطيه برجله عطى برجلها الثنتين ويدها، عطى برجلها الثنتين ويده. بعيدة من القصيدة اللي مسيس وتجارة القصيدة المستفيدة. عيون الشعر في مدحك تباهى بطيبك، كل طاروق نشيده. حنى راس القصيدة الهم لكن ذكرنا لها مواقفك الرشيدة، رفع راسها بذكرك وانت راسك عنيد وعندها تلينا العنيدة. حفظك الله وحاطك وعزك بستر منه والحاجة لكيدة. لو نحن ندري انك ما انت ميت وكوكب الارض ما الله مبيده، طلبنا الله ما نبعث بتاتا، او نحن نبعث ونحشر وسيده يرجعنا الامارات. انت مشاه تحت حكمك في دولتك المجيده، ولكن دبرة الله خير وابقى. فسبحان الذي لاجله عبيده تسبح باسمه وتسجد الوجه ويفعل ما يشاء وما يريده جل جلاله.